عرفتي يا وليدي، ولد فلانه شرا فيلا قبات البحر، وهذا العام غيدي مو المالديف. واش هاد ولد فلان ما بغاش يتفرق معايا؟ كاملين عذبونا به في حياتنا، عمرنا كامل وهو محلق منا. ولد فلانه شرا فيلا مقابله مع البحر وغيدي مو المالديف. ولد فلانه ديالي تزاد نهار تزاديت، وليني من هذاك النهار هو فايتني بمراحل. في التحضيري جبت 7، ولد فلانه جاب 9. انا نهار دبرت بزاز على خدمة، قلت للوالده وباركي ليا، قالت لي كون قريتي بحال ولد فلانه كون راك حتى انت مدير. في الزواج ولد فلانه تزوج بنت شكون وشكون، وسبحان الله العظيم هذا الانسان عمرو غلط، ما عمرو تسالو الكرا، عمرو رجع ليه شي شيك، ملاك منزل. واخا انا عمري ما شفتو ولا تلاقيت به، هو في حياتي بحال شي جن، ما كيتشافش غير كيتسمع به، ما كيشرف ما كيعيا، خدمته يقهرني في حياتي. بان ليا جا الوقت اللي غندير فيه واحد التحقيق مهم نعرف به الحقيقة. قولي لي الوالدة، ملي كتلاقي مع العيالات في شي عرس في الحمام، اش كتقول لهم عليا؟ كنقول لهم وليدي تبارك الله خدام في شركة عالمية، وتبارك الله شاري برطمه ديالو وطوموبيلتو، ومجوج بواحد الغزالة تبارك الله كيدير يدو في يدها العام كامل وكيدوروا العالم. سمعت واش سمعت؟ انا هو ولد فلانه، انا هو الكائن الخرافي ديال شي واحد اخر. كاين دابا شي مسكين في هذه المدينة قدي بالضبط كيشرب اتاي دابا وامو كتعذب فيه بيا. ولد فلانه مدير خدام في شركة، عنده برطمه طوموبيل. اخويا غا اسمح لي والله، راه خوك ها مقاتل مع الطريطات. ولكني من بعد 40 عام فهمت باللي ولد فلانه ما كاينش، عمرو ما كان. ولد فلانه هو انتاج مشترك بين الامهات، كل وحده كتصوب النسخة المحسنه ديال ولدها وكتصدرها للاخرى. هنا كتفهم باللي حنا كاملين ولد فلانه وكاملين مرمدين مع ولد فلانه. كتبوا لي في ال commentaire على ولد فلانه ديالكم.